أما معاوية فلي فيه رأي خاص لعلي قد انفردت به على الظاهر، وهو أن هندا حملت به من ماء الخليفة الثاني عمر على حد قوله، فيكون معاوية ابن عمر في الحقيقة لا ابن أبي سفيان. ولعل هذا بالفعل ما يفسر سبب اهتمام عمر بن الخطاب الكبير والواضح والمنقطع النظير بمعاوية بالذات. يقول: أما معاوية فلي فيه رأي خاص لعلي قد انفردت به على الظاهر، وهو أن هندا حملت به من ماء الخليفة الثاني عمر، ولا أدري أكان ذلك في الجاهلية أو الإسلام. وهنا يوجه الرجل مطعنا شديدا لعمر وهند، أنه كانا يقدمان على الزنا والفجور في الجاهلية وكذلك في الإسلام، ولذلك لا أدري أنه متى حملت هند من عمر بمعاوية، هل في الجاهلية أم في الإسلام؟ يقول: ولكنه ولده بلا ريب، ولكنه ولده بلا ريب، يعني لكن معاوية ولد عمر بلا ريب، يقول بلا شك. ولي على ذلك شواهد كثيرة لا مجال لذكرها في هذه اللمحة العابرة، ولو وجدت متسعا من الوقت ومهلة من الأشغال وفترة من الأسقام لشرحت لك قدرا وافيا من فضايح بني أمية ومخازيهم. هذه الصورة ماذا تكشف لنا؟ تكشف لنا أنه مع تنامي المد القومي في تلك الحقبة تأثر الشيعة حتى صار بعضهم يستهجن الطعن في أعراض نساء بني أمية بدعوى أنهن أعراض للنبي صلى الله عليه وآله. يعني ذلك أن هند بنت عتبة آكلة الأكباد مثلا لا يجوز المساس بعرضها، ولا يجوز القول أنها كانت فاجرة من ذوات الرايات. لماذا؟ لأنها عرض رسول الله صلى الله عليه وآله. هند بنت عتبة تطلع عرض رسول الله. أنتم الآن لا شك تضحكون على هذا الكلام وتعتبرونه من السفاهة، ولكن بعض شيعة الخمسينيات كانوا يعتبرونه كلاما سليما، كلاما شرعيا وأخلاقيا، كما أن بعضكم اليوم يعتبر الاعتراض على الطعن والمساس بعرض عائشة كلاما سليما وشرعيا وأخلاقيا. ولكن سيأتي فيما بعد من الشيعة إن شاء الله تعالى من يضحكون على هذا الكلام ويعتبرونه أيضا من السفاهة. الأمر هو الأمر. السبب الذي دفع بعض الشيعة في الخمسينيات إلى الاعتقاد بحرمة المس بأعراض بني أمية هو نفس السبب الذي دفع بعض شيعة زماننا إلى الاعتقاد بحرمة المس بعرض عائشة وحفصة. إنه الخضوع للثقافات الدخيلة والأخذ بالأفكار المستوردة والانسياق بعلم أو بغير علم إلى ما هو رائج دون عرضه على الكتاب والسنة وأصول هذا المذهب العظيم. هذا نطرحه كنموذج على تبعية بعضنا لأفكار الغير دون شعور، وهذا ما يحملنا مسؤولية عظيمة في أن نتصدى لكل فكرة دخيلة ولكل ثقافة دخيلة،
وهذا ما يدفعنا إلى الإصرار على شيوع ثقافة النيل من أعداء الله تعالى. لماذا نصر على ذلك؟ لأن هذا الإصرار هو الذي يشكل ضمانة على أن لا ينجرف شباب الشيعة إلى ثقافات الآخرين، فيستسهلون أمر القبول بالشخصيات التي جسدت العداء لله ولرسوله ولأهل البيت عليهم السلام، ويستمرئون بقاءها محترمة مبجلة عند الملأ العام، فيطمس دين الله، يطمس المنهج الحق، لأن الذين يحملون المنهج الباطل أو الذين يتشخص فيهم المنهج الباطل يبقون محترمين مبجلين. هذا فيه تهديد مباشر للمنهج الحق.